السلام عليكم اخوتي، كي داير؟ لاباس؟ كي داير مع الصحه؟ العواشر مبروكه، تكونوا فرحانين بصحتكم ووليداتكم وباش ما تمنيتوا يا ربي الحبيب. اليوم انا جيتكم بواحد الفيديو جديد، انا فايته دايرة معكم ولكن جيتكم بفيديو جديد من العروبيه. غنصاوب معكم واحد شوية ديال البريوش وليداتي يا بنياتي، وغنديرو في الفران ديال العواد، غنخبزو اليوم وغندير جرب حكم. هادشي اللي غندير معكم وليداتي، ورانا غنصاوب معكم الفران قدامي. انا غنصاوب دابا معكم شوية ديال البريوش وليداتي. دابا بنياتي، انا عندي دابا غادا ندير كاس تاع السنيده، ها هو، غنزيد كاس اخر. انا كلشي غندير داكشي حداكم طبيعي، ماشي غادا نخزن عليكم شي حاجة ولا هادي. انا عبر كلشي حداكم وليداتي، حيت ماشي في الكوزينة ديال امكم فاطمه، انا غير في العروبية وليداتي. ها هما جوج كيسان ديال السنيده وليداتي. غندير وليداتي الزيت، جوج كيسان ديال الزيت. هما جوج كيسان ديال الزيت وليداتي. غندير واحد الطريقة ديال الملح وليداتي، بسم الله. عندي جوج بانيات بيضين، عندي 4 البيضات ها هما غنهرسهم، وعندي غندير واحد العشق ديال العسل باش يحمر. عندي حبه حلاوة والنافع والجنجلان والحبه السوداء، عندي الخميره المعجونه، عندي جوج عويشقات ديال العسل غادا نديرهم، عندي الحليب 2 لتر ديال الحليب اللي غادا ندير. راكم عارفين البريوش وليداتي، وهذا الشيء اللي غنقول الخميره المعجونه. هانتوما تتشوفوها وليداتي، هانتوما ها البيض غنهرسو قدامكم وليداتي. حيت انا راه تنخدمها فوق الطابله، ما تنخدمش في البوطاجي وليداتي، حيت هاد العروبية. يلا وليداتي تابعوني، غنخدم هذا وعاد ندير الحليب. يلا تابعوني وليداتي، الله يستر عليكم، تابعوني باش ما يجيش الفيديو طويل. بنياتي انا دابا ما طربت هذاك الشيء، ها انتو الزبدة ها هي، عندي تقريبا 2 عواشق ديال الزبدة ها هي. دابا بنياتي غادا ندير الحليب، بسم الله، توكلنا على سيدي ربي. الحليب تدفيه بحال اللي غادا تدفي هذا، بحال الماء سخون غادا ديريه صافي، تديري هاد الزبدة هذه هي. وعاد غندير الخمارات حمرين، غندير 3 الخمارات حمرين حيت غادا باش دغيا يخمر. دوب غير الزبدة شوية. يلا وليدي تابعوني، تندير الخميره ديال الحلوة وندير الخميره المعجونه. يلا تابعوني. ها بنياتي ما بعد درت الخميره ديال الحلوة، درت 3 الخمارات ديال الحلوة ودرت واحد العشق ديال الخميره معجونه صافي. دابا غنبدا نحط وليداتي الطحين معاكم، بسم الله. ما بعد غربلتو هذاك الشيء، ها انا تنحطه مع وليداتي وصافي. نتوما عارفين غتجمعوه بالزيت، تخليوه شوية، ما تخليوهش شوية جاري، ما تخليوهش قاصح، بسم الله. ديري هكا تيجمع لك وليداتي، تيجمع لك الخليط. يلا وليداتي تابعوني نجمعو، غنوريكم كيفاش تجمع. ايوا هادشي اللي غنقول لكم وليداتي، تابعوني تنجمعو. بنياتي من بعد خمر ليا هذا البريوش، انا ما وريتوش لكم كيفاش خمر وليداتي، راه نتوما شايفين كيفاش. انا دابا تنقطعو، غنديرو في اللاطه، نخليه يخمر وليداتي. ايوا غندهنو، نرش عليه شوية ديال الجنجلان، وغادا نمشي نحمي معاكم الفران ديال العواد وليداتي. الا انا قديت عليه، قلت اليوم غنديرو ديال العواد. ايوا هادشي اللي غنقول لكم بنياتي، وتابعوني وغنقرصو نقادو وغنمشي نحمي الفران ديال العواد. امكم فاطمة راه ولات عروبيه. ايوا هانتو، ايوا صافي، هادشي اللي غنقول لكم وليداتي، يلا تابعوني. هانتو بنياتي، ما بعد درتو قرصتو، هانا دهنتو بالبيض ودرت فوقو شوية الجنجلان. راه جاوني جوج لاطات، تبارك الله الخير اللي جاني. هانتو هانتوما تتشوفوا وليداتي. دابا غنمشي نخبزو دابا بنياتي في الفران ديال العواد. انا ساليت قرصتو، غنمشي نخبزو في الفران ديال العواد، ومن غيطيب بنياتي غنوريه لوليداتي كي جا. هانتو بنياتي، هانا دابا خشيتو في الفران. هانتوما تتشوفوا الفران ديال العروبيه. غطي. ايه صافي غطي. هانتو بنياتي من معطاب، شوفوا كي تيجي، وما نقولش لكم كي تيجي، راه زعما ديال العواد، البنه واللذه تتجي فيه، وماشي ديال البوطه، راه والله الا ديال العواد. هي باقا ليا لاطه اخرى، ها هي مسكينه اختي عاد خدامه تدير فيه العافية. ايوا الحمد لله والشكر لله. ها هما هي تتشوفوا. يلاه بنياتي، الله يرضي عليكم.